عليكم الاخوان؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان. المهم جيت ندوي لكم انكم بقات لكم واحد 6 شهور بالاستعداد لامتحانات البكالوريا، سواء بكالوريا احرار ام بكالوريا الناس اللي مازال كيقراو. المهم كاين واحد العرض مهم جدا انك تستافد من جميع الدروس، ملخصات ديال الدروس، جميع الشعب وجميع المواد، يعني جميع اي شعبة عندك كتستافد من جميع الدروس، وكذلك امتحانات سابقة مع الحلول، وكذلك فيديوهات ديال الاساتذة ديال الشرح في اي مادة بغيتي، فيديوهات، دروس ملخصه، ايضا منهجيات في اللغة العربيه، منهجيات في الفلسفه، منهجيات في اللغة الانجليزيه، يعني expression écrite ديال اللغة الفرنسيه، وكذلك يعني اي حاجة بغيتيها كتلقاها. يعني ايضا اي تمرين عندك، شي تمرين عطاك في قسم، تمرين في عطاك الاستاذ، كنتكلف بالحلول ديالو ونخرجوا لك الطريقة كيفاش تجاوب مع داك التمرين. ايضا فروض سابقه، اي حاجة بغيتيها فنحن في الخدمه. فقط 50 درهم شهريا، كنت نخدمو يوميا ما عدا الجمعه. الناس اللي كنهضر على الناس ديال البكالوريا احرار ولا باك عادي، هذه هي الطريقه، انك اللي تبعتي الطريقة ديالي واستفدتي من الدروس ملخصه ومنهجه، غادي ان شاء الله تاخذ البكالوريا ديالك. حنا ما كنعتمدش على الدروس، انك تاخذ واحد الدرس فيه دروس بزاف، يعني واحد المادة مثلا مادة الاجتماعيات انك تلقى مثلا شي درس فيه بزاف. لا، كنعتمدوا على يعني دروس ملخص، يعني الناس كتحتاج امتحان، تعتمد على درس ملخصه، مش تحتاج واحد بزاف انك باش تراجع باش دوز، ما تقدرش تراجع داكشي كامل، يعني كتعتمد على الدروس ملخصه. ماشي كنعتمدوا في الاجتماعيات، جميع المواد، اي مادة بغيتي راه انك نعطيكم دروس ملخصه ممنهجه بجميع الامتحانات ديالها السابقة والحلول، وايضا فيديوهات اساسي ديال الشرح في جميع المواد. اللي بغى يستافد مرحبا مرحبا، يتواصل معايا في الخاص وايضا في التعليق باش ندخلوا ال groupe، يعني مجموعة خاصة بالناس ديال البكالوريا احرار في جميع التخصصات. ما تنسوش اخوان تبخلوا عليا ب j'aime، partage والاشتراك في القناه، والى اللقاء فرصة قادمة ان شاء الله.